Salam alaikum shabab, مرحبا les futurs gestionnaires sur cette nouvelle série vidéo dédiée au métier de gestion. واليوم غادي نتكلم على واحد لو ميتي مهم وبزاف في لونتربريز صغيره ولا كبيره عاد بدات ولا قديمه. هاد لا بيرسون كدوز عليه شاده والفاده في لونتربريز يمكن نقولوا هو لو سونتر دانفورماسيون. لو بوست ديالو مهم وبزاف وباش ما نطولش عليكم لا فيديو ديالنا غادي تكون على لو كونطابل. يا لوغ تبع معايا مزيان، ما تنساش دير ابوني لاشين، ضغط على الجرس الشرك الجديد وبارطاجي مع الاصدقاء ديالك باش تعمل فائده. غادي نتعرفوا على كيلكو تيب ديال لي كونطابل، لو رول ولا لي ميسيون ديالو وسط لونتربريز، لا بيرسوناليتي ديالو وحتى لو باركور سكولير. اي ابري لو كونطابل كيف قلت لكم يقدر يكون في اون انتربريز اللي صغيره، وهنا كيكون مكلف بكل شيء، يعني في لا comptabilité fournisseur, client, les opérations de trésorerie, la gestion de la TVA, où il participe aussi aux travaux de fin d'exercice. ولا يكون في une grande structure واللي كيتكلف بواحد لاكس من لي زاكت de la comptabilité، يعني يكون متكلف غير بلا comptabilité client ولا la comptabilité fournisseur ou les immobilisations aux زيد ou يقدر يكون خدام في ان كابيني دو كونتابيليتي، وهنا كيكون كيخدم مع بزاف ديال لي زونتربريز. وفي هاد لو بوست يعني كيتطلب انك تكون عندك ان باك بلس 2، سواء من الاس تي سواء من البي تي اس ولا من لو اس تي. يعني ممكن انك دير هكا ديماراج تبدا، ومن بعد ماشي وانت كتطور راسك كتبدا كوم ايد كونطابل، ومن بعد كتولي كونطابل وانت ماشي كتسمح لك طورتي قرايتك، طورتي المهارات ديالك، ليكسبيريونس ديالك، وانت سيد كتطلع. الوغ كاين نقدروا نقولوا ان غراد اللي شويه سوبيريور اللي هو كيكون كاين لو شيف كونطابل، وهو اللي كيكون ريسبونسابل على اون ايكيب ديال لي كونطابل، وكيدير لا سوبرفيسيون ديال لي بروسيدور كونطابل ولا فيسكال وحتى لا ريفيزيون دي كونت و اوسي لو كالكول دو لامبو سور لي سوسيتي. يعني بارفوا يقدر يكون متكلف حتى بلانتربريتاسيون اوفيسيال دي ريزولتا دو لونتربريز اون تيرم فينانسيي. وهنا خاص يكون عندك ان باك بلس 5، يعني يكون عندك باك بلس 5 في واحد لا سبيسياليتي ديال لا كونتابيلتي ولا في الفينانس. سواء تكون من اون ايكول مثلا بحال دابا في لو ان سي جي، ولا يكون من لا فاك، يعني دوزي اون فاكولتي دي شي واحد الماستر فوندامونتال ولا اوسي بروفيسيونيل. المهم تكون كومبيتون ضابط امورك وضابط شغالك، لان بيان سور غدوز دي زونتروتيان. وهنا راك كتكون كتشغل حتى لو بوست ديال الماناجر، اذا خاص يكون فيك لو بروفيل ديال كونطابل بلوس ديال الماناجر. الا بغيتي تتعرف اكثر على الماناجر هو لو لين غادي يبان عندك او لان ديجا درت عليه واحد لا فيديو قبل من هادي. دوزيام نقدروا نوليو نهضروا على ان نوتر بوست اللي ما كيقلش على لو بوست ديال شاف كونطابل، حتى هو مهم. نهضروا على لو فينانسيي، وهو اللي كيدير لو تريتمون ديال لي انفورماسيون كونطابل اي فينانسيير، وكيجمعهم في دي تابلو وكيدير عليهم دي زاناليز وكيخرج بان تابلو دو بور. وداك لو تابلو دو بور هو اللي كيكون فيه زعما دي انفورماسيون بيرتينونت و فريمون استراتيجيك، هما اللي كيعاونوا توت لي ديريكتور وباش انهم ياخذوا دي ديسيزيون استراتيجيك ويزيدوا بلونتربريز للقدام باش يقدروا يسيروا لونتربريز يسو باس سور هادوك لي زاناليز. و افيكتيفمون حتى لو فينانسيير خصك تكون عندك ان باك بلس 5، يكون باك بلس 5 في الفينانس وفي لا كونتابيليتي. داكور. من بعد غادي نشوفوا البوست اللي يعني اللي مهيب بزايد، اللي هو ان بوست ديكسبير كونتابل. هذا سي ان بروفيسيونيل دو لا كونتابيليتي، سي ان اكسبير. يقدر يخدم مع لي غران زونتربريز ولا يقدر يدير كابيني ديالو بوحدو. il manage, il pilote, il surveille, il dresse la comptabilité des entreprises et même aussi toutes les entités juridiques des entreprises. من بعد ان شاء الله نقدروا نديروا واحد لا فيديو خاصه بالاكسبير كونتابل لان فيه ما يتقال. ولو باركور سكولير ضروري ما يكون باك بلس 7، يعني تكون خديتي باك بلس 5 ديالك وعاد دير سيكل ديكسبرتيز بوحدو. جو بونس كاين في ليس كا يعني كاين لو سيكل ديكسبرتيز ديال دي اكسبير كونطابل وكيكون محلف من عند الدوله، يعني البروفيل ديالو كاين. يعني في هاد لا فيديو حنا غادي نتكلم بالخصوص انا غير على لو كونطابل. D'accord. Alors, les missions ديال le comptable, أول حاجة, c'est l'enregistrement de tous les flux financiers de l'entreprise, c'est-à-dire la gestion de la santé financière. C'est bon. Deuxièmement, donc, l'analyse et la saisie des factures, l'établissement des documents de synthèse annuels, c'est-à-dire le bilan, le CPC. وبلا ما نفكركم يعني
غادي نديرو la comptabilité mais tout en respectant les normes comptables et les échéances imposées. حاجة اللي مهمة في la comptabilité. إلا بغينا نهضروا على les qualités ديال un bon comptable. باش تكون ان بون كونطابل شنو خصك تكون تضبط، شنو خصو يكون في لو بروفيل ديالك، كيفاش خصك تكون. الوغ ان بون كونطابل خاص يكون ريغورو، يعني معقول اي اوتونوم، يكون ديسكري، حيت كيف قلت راه لو سونتر د لانفورماسيون في لونتربريز، راه كلشي كيدوز على يديه. يكون عنده لو سونس د ليكوت باش يقدر يتعلم ويستافد ويزيد هو براسو للقدام. يكون بون اون مات، واخا هاد القضيه شائعه مي ماشي مهمه ولا ضروريه في لا كونطابيليتي، مي افري دير خصو يكون كيلكان كيام لي شيفر، داكور، كيعجبوك لي شيفر تلعب بيهم تاناليزيهم بزاف، اي كيام اوسي لا ريسبونسابيلتي. Il assume pleinement des responsabilités. حيت داكشي اللي كيحسب راه عليه لونتربريز غادي تبازي باش دير لي زاناليز وتاخد دي ديسيزيون مهمين. يكون اوسي كيضبط لوتي انفورماتيك، لان دابا مهم وبزاف بالنسبه للكونطابل، حيت دابا كلشي في لا كونطابيلتي تقريبا كيدار بدي لوجيسيال ولا بروسيدور كامله دو ا جوسكا زد. داكور، نقدروا نقولوا اوسي ان بون كونطابل c'est quelqu'un qui apporte des conseils à l'entreprise. Parce qu'il est en contact avec les atouts, avec toutes les informations. Alors, خاص يكون كيفهم شوية la gestion في الفينانس، contrôle de gestion، باش ما يبقاش غير تيحسب، مي يفهم داكشي اللي تيحسب، وهكا يقدر يفيد ويقدر يطور اوسي المهارات ديالو ويزيد براسو للقدام. يعني اوسي غادي تطور راسك وتمشي بعيد، لان الكونطابيليتي راه ماشي غير حساب، داكور. واخا تبدا في واحد لو بوست اللي في لو ديبي، مي خص ديما يكون عندك داك الهاجس بان داك داكشي اللي كتقيد كتكنش راه بيه كتسير لونتربريز، تكون ديما راد البال. لو بون كونطابل يدو تيتر كاري، يعني خاص يكون كيعجبو يحترم القوانين وكيتبعهم دقه دقه، ما يزيدش من راسو، حيت كاين يعني لي نورم كونطابل، كاين لي ريغل ديال لا كونطابيليتي اللي كيخص يحترمو، سي كاين لا فيسكاليتي اللي كيخصها هي تكون توجور تحترمها. وإلا زاد من راسو راه بغا يبدع، راه ضروري ما غادي يصدق فهمتي دي داك لونتربريز اللي خدام فيها في الخسران وصافي. هذا يعني الا كنتي انت اوسي كرياتيف وديناميك بزايد وعزيز عليك تكريي، هنا لا كونطابيليتي تقدر تجيك واحد الميتي اللي هو شويه ممل وكيتعاود راسو وما تقدرش تمشي فيه بعيد، يعني ديال ديبار. هذا علاش وعادي ان تكون كاين كل بيرسوناليتي وكل واحد كيفاش داير لو بروفيل ديالو، وكل واحد كيفاش داير لا بيرسوناليتي ديالو. هذا علاش اصلا حنا كنديروا هذا لي فيديو. وباش تولي كونطابل ممكن سواء انك دير بي تي اس، لو اس تي، لي تي، يعني تبدا في لو ديبي في الفيليير ديال لا كونطابيليتي، وسي حتى في لافاك كتخرج ودوز مثلا فاش كتخرج كتاخذ ليسونس ديالك، كدوز دي ستاج مع لي كابيني كونطابل، ومن بعد تدفع لي زونتربريز ولا كتخدم مع داك لي كابيني، واخا كتكون تماره بزايد سورتو في لي 3 موا ديال الانفونتير وما كيكونش الصالير مزيان غادي نزيدوها. مي بون الا طورتي نفسك، طورتي المهارات ديالك وكملتي قرايتك، راه غادي تمشي مزيان في لو دومين ديال لا كونطابيليتي، لان فريمون تا هو فيه افاق، وجميع لي زونتربريز كيكونوا عوالين عليه، وسورتو انك تطور المهارات ديالك، سواء انك تخدم مزيان كونطابيليتي بلوس فيسكاليتي بلوس اوسي الفينانس والكونترول دو جيستيون باش تمشي بعيد. هذا ما كان لا فيديو ديالنا سالات، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا، تعرفتوا على لو كونطابل. عندكم دوطرو كيستيون ا بوزي تبعوني اوسي سور لو جروب فيسبوك، سور لا باج انستغرام مازيال اللي غادي يبان عندكم هنايا، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح، وابيانتو، مع السلامه.